سميتها Marco das Três Fronteiras، يعني كتجمع ما بين البرازيل والباراغواي والارجنتين. كاين كتدخل لداخل كتشوف واحد الثقافة البرازيليه، في نفس الوقت كتبان لك، كترمي عينك، تبان لك واحد البونطه ديال الارجنتين مع ديال الباراغواي. ناري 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 ناري، فين غادي عثمان؟ فين غادي؟ فين هو غادي؟ المهم احنا نشوف واش هذا الشيء واش vale pena 60 ريال اللي خلصت او لا. دابا هاد الناس هادو اللي كتشوفوهم هنا كاملين كيتسناو الصف باش يتصوروا تما حدا ال plaque. هذيك البلاكه مكتوبة فيها برازيل، باراغواي، ارجنتين. دابا راي الارجنتين هذوك تما جالسين بحال نفس الجلسة ديالنا، غير هذيك بلاد وحده اخرى، ونفس داك الشيء عاوتاني واقع تما في الباراغواي. هاد الساعة دابا كلشي كيتضارب على هاد البلاصة هادي مع الوقيته ديال الغروب. شوف ديكور واعر، ولكن راه الزحام. يمكن دابا غادي تطلق الموسيقى، هذاك ال show اللي غادي يديروا اليوم. O Brasil samba que dá pra valer, que faz girar.